ولا فليسيه محسوبين على السيارة. ولكن قبل ما نسولكم ابغيتكم تبارطاجيو هذا الفيديو باش يوصلهم الطاق. وهذا السؤال انا صرما هو اش نظركم في شي صياده كيمشيو يقلبوا على الرنب ويخزروها ويعيطوا على مالين الفلوس باش يبيعوها ليهم مخزوره، اسوا مالين السلاح ولا مالين السلاح. وانا راه ما كنهضرش على الصياده اللي كيضحكوا مع بعضياتهم في المصيد فاش كيخزروا شي رنب ولا ولد ديال رنب وكيقولوا شكون اللي بغى يطلق بوحدو، هادو غا كيضحكوا بيناتهم. انا بغيت نظركم على شي صياده ولا صياد كيخرجوا يخزروا الرنب ويعيطوا لمن يشريها وهي مخسوره. وهاد الظاهرة راه ولات بزاف من عند شي صياده اللي دخلوا البيع والشراء حتى في الرنب، وراه كاينين بزاف الرما ضراهم هاد القضية في خاطرهم. وقولوا لينا اش كاين ناس رما في commentaire وبارطاجيو هاد القضية مع الرما باش نعرفوا الرما اللي ضراهم خاطرهم اش كيقولوا في هاد القضية.